الملك وعاش الملك ديما وعاش الحكومه. السلام عليكم. نعيمه راه غتسالي مع الناس وضروري غادي تتكلم معاكم. الله يرحم لكم الوالدين وشكرا لكم بزاف. وانا نعيمه، انا ما طاري ليا والو، ما خديت لا 5 سنين لا حتى حاجه، وصبروا معايا. وكنشكر القنوات وكنشكر عمي تحفة وكنشكر لبنى وكنشكركم كاملين والله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت، كي دايرين؟ les fans ديال نعيمه والمغاربة كاملين، وكان من هذا المنبر هذا كنشكروا جلاله الملك نصره الله اللي طلق سراح نعيمه، راه بالاذن ديالو باش خرجت نعيمه. الله يخليه لينا ويخلي ليه الوليدات ديالو، مولاي الحسن ولاله خديجه، ويخلي ليه العائله، الاسرة كامله. وهي نعيمه كتقول لكم الكلمه، راه خرجات بلا ما يبقى يكتبوا، اللي كيقول 5 سنين، اللي كيقول 10 سنين، اللي كيقول مؤبد. ها هو السيد شاف من حاله وطلقها حيت عرفها بنته. الله يسلمكم. عزيزه عليه. السلام عليكم، كي دايرين؟ المهم ما قدراتش تدوي معاكم دابا، راه واحد مع كاينين الناس بزاف، غير قلنا لهم سكتوا مع الناس اللي راكم عارفين، دار عمرات بزاف. واحد شوية ان شاء الله من هنايا لواحد الساعتين ولا 3 السوايع غيكون واحد ال live مع نعيمه، اختكم نعيمه، راه غتهضر معاكم وغتفسر لكم اي حاجة كان دازت وكيفاش وعلاش وكيفاش. الله يرحم لكم الوالدين، المغاربة واليوتيوبرات اللي ما واللي تعاونوا مع فتونيش. نعيمه. الله يرحم شكراً، لكم الوالدين. شكراً، وانا شكراً. خرجت، ما حكموا عليا لا ب5 سنين لا بوالو، عفى عليا الملك. الله خرجت مع يرحم لكم 6. الوالدين. الله يرحم لكم من هذا الوالدين المنبر هذا ملي والناس تكون اللي نعيمه عندي. دايرة شي live، الله يرحم لكم ردوا لي الوالدين. البال. اللي يكون نعيمه دايرة شي live، هذوك اللي كتبقاو تقولوا ليها وكتبقاو تشعلوا العوافي، راه حشومه. الله يرحم لكم الوالدين. خليهم، المهم خليهم، السلام خليهم. عليكم. دابا هي هانا الصوت غادا ناقص. تستريح الصوت نعيمه. داك الصوت. غادا تستريح نعيمه ان شاء الله وغتهضر معاكم. راه سيدنا نصر والله هو طلقها، الله يخليه لينا ويخلي ليه العسرة العلوية ديالو، ويخلي ليه مولاي الحسن ولا خديجه، والله يرحم لكم الوالدين جميعا. السلام عليكم. عاش راه الملك. كلشي كيقول عاش الملك وعاش الملك ديما وعاش الحكومه. السلام عليكم. نعيمه راه غتسالي مع الناس وضروري غادي تتكلم معاكم. الله يرحم لكم الوالدين وشكرا لكم بزاف. وانا نعيمه، انا ما طاري ليا والو، ما خديت لا 5 سنين لا حتى حاجه، وصبروا معايا. وكنشكر القنوات وكنشكر عمي تحفة وكنشكر لبنى وكنشكركم كاملين والله يرحم لكم الوالدين. وكنشكر القناة ديال شوف تي في وكنشكر جميع المبادئ الاعلاميه. كنشكر المغاربة خارج ارض الوطن، الناس ديال امريكا، الناس ديال فرنسا، وكنشكركم الحاجة اللي قلتي لهم اعتقلوني في بلاصة نعيمه. وكنشكر العالم كله. ها هي ما تبديوش عليا، راه باقا دايخه، راه منين عيطوا لي ما عرفتش. والله يرحم لكم الوالدين والله يستركم. وانا كاينه، ما خديت لا 5 سنين لا والو، وعاش الملك. واليوم راه الملك صيفط لي عفو ملكي، والله ينصركم والله يفاجئ عليكم. وانا رانا كنبقى بنتكم، وسمحوا لي الا غلطت، وسمحوا لي، خلوني نهضر، سمحوا لي. بقى شاده الدوخه، قطع دابا الله يسير شوية. لا. تهضر بلاتي. معنا. خليهم. الله بلاتي. شوفوا، الحاجة الوحيدة اللي غنقول لكم، كنشكر المغاربة داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، وكنشكر كاع اليوتيوبرات، وكنشكر عمي تحفة، وكنشكر كل شيء. حيد عليا هذا. قطع، ماشي حيد عليا. لا بلاتي، لا لا بلاتي. الله يرحم لكم الوالدين. بلاتي هذا. الله يرحم لكم الوالدين وما تديوش عليا، راه دارنا عامرة وانا باقا دايخه. انا كاينه، ما طرا ليا والو، ما خديت لا 5 سنين لا حتى حاجه، والله يرحم لكم الوالدين والله ينصركم. وكنشكر ادارة السجون اللي تعاملوا معايا هاد الايامات، وكنشكرك اختي ابتسام، الله يرحم لك الوالدين، وكنشكر الموظفة، وكنشكر الفرقة الوطنية اللي تعاملت معايا مزيان، الله يرحم لكم الوالدين. وشكرا اخويا مروان، وشكرا اخويا عزيز، وشكرا الضابطه اختي رشيده، وشكرا الموظفين. وكنشكر الشكر بوحدو لمن كنشكر المدير ديال ادارة السجون اللي تعامل معايا واللي دفعوني عند الطبيب واللي عطاوني الدواء، ها هو من السجن، وعطاوني المكالمة وعطاوني حتى فلوس المركوب، لانني منين خرجت ما كان سايق ليا حتى حد الخبار، حتى ركبت في الطاكسي عاد باش عيطت لاختي وما تيقاتش. الله يرحم لكم الوالدين، وانا كاينه، والله يرحم لكم الوالدين وكنشكركم. وفي العشية ان شاء الله غندير لكم live ديال نعيمه. الله يرحم لكم الوالدين، الله يديركم، وعاش الملك والله ينصر سيدنا. عاش الملك، عاش الملك. الله يرحم عليكم. لبنى، ما عمرني ننسى خيرك، جيتي وانتي مريضه، والله يستر كاملين. وبارطاجيو هذا ال live وحتى العشيه. الله ينصركم والله يفاجئ عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومشاهدينا الكرام، سعيدة دائما بلقياكم. خبر صار كما شاهدتوا الفيديو الأول بعد خروج نعيمة الجوك من السجن. نعيمة الجوك داروا معها تحقيقات وتم الإفراج عليها. عاش محمد السادس، عاش جلالة الملك محمد السادس. فرحانة بزاف هي الصراحة، لأن فعلا فلتت منها بهذا المعنى. شكرت بزاف القنوات اللي وقفوا معاها وساندوها ودعموها، كذلك شكرت الناس اللي دخلوا اللي عرفوها فعلا بأنها les vidéos اللي تحطوا بأن فعلا كتبغي الملك محمد السادس وحطت des vidéos معاه. كاين أدلة بأن فعلا راهي تقيدات بسبب les commentaires، بسبب بعض الناس اللي زعما شحنوها. فالفرحانه بزاف هي والزوج ديالها والام ديالها كذلك، والدار عامرة عندهم. جاو الناس والعائلة انهم يباركوا لها بمناسبة ان الخروج ديالها، وانها فعلا خدامه على عائلة كبيرة من القناة ديالها خدامه عليها، لان فعلا عندها اكثر من 100 كاميون، شي 176 K تقريبا عندها مشاهدات، يعني عايشه منها بهاد القناة في الحلال الطيب. الله يسهل عليها. صراحة انسانه، انا صراحة من الناس اللي ما كانوش متبعينها، اللي حتى مؤخرا حتى داك الفيديو اللي وقع فيه داك المشكل ديال الخميس، تما فين عرفت هاد السيدة هادي. من جيت نقلب نشوف les vidéos ديالها ونطالع عليهم وهذا، لقيت فعلا عندها قبول عند الناس، محبوبه، كتحب الوطن ديالها المغرب، الملك ديالها، يعني انسانه يعني كتدخل الخاطر. يعني كاين بعض الناس اللي صراحة كيدخلوا الخاطر، كاين بعض الناس سبحان الله واخا تيكونوا مزيان ما كيدخلوش الخاطر. هي نالت الحب ديال المغاربة، تدخل الخاطر. نتمنوا ليها هذا الشيء اللي وقع ليها انه يدير ليها، يفيقها ويتحول انسان يولي يعرف شنو كيخرج من لسانه. اليوتيوب راه ماشي وراه مراقب، راه كاينه شرطه الكترونيه، ماشي من هب ودب يبدا يقول الهضرة اللي بغاها، عطيني وعطية وهي غاده وهما كيلوحوا. راه كاينه شرطه الكترونية كتابع اي حاجة فيها التشهير، السب، القذف، التطاول على السلطات اللي العليا اللي ما خصناش نوصلوا لها. كاين بعض الامور اللي هي خط احمر، الانسان ما كيوصلش. لا، الانسان عنده انتقاد، ننتقد انتقاد بناء، ماشي بالسب والقذف فعلا. المهم ما غاديش نطول عليكم صراحة في الفيديو. الفيديو راه حطيت لكم باش تشوفوه الفرحة ديالها. انا خرجت فعلا. بالنسبة للقنوات اللي تيكتبوا انها متحكم عليها ب20 عام وكذا وكذا، داكشي ما كاينش منه. فهي خرجت الحمد لله، ومبروك عليها الافراج، والله يسهل لها والله يسهل على كل واحد يا ربي. كنتمناو بصراحه، كنتمناو يكون تدخلات فعلا ديال داكشي اللي هضرات عليه، راه فعلا داك الغلاء وهذا كنتمناو الصراحة يديرونا شي حل، لان فعلا حنا تقهرنا.